السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم اكزرسي جديد، اكزرسي 6 من لا سيري ديالكم ديال البريز. هذا الاكزرسي تطلب مني في لي كومونتير نديروه، علاش لا؟ البريزم قريناه في الباك كنا، ولكن هنا دابا في لوبتي كاين شي لعيبات زايدين غادي نشوفوهم. دابا حيت ما دايرش الريزيمي قبل، هذاك الشيء علاش هاد الاكزرسيس غنخدمو مع الشرح. يعني انا كنشرح وفي نفس الوقت كنخدم ليكزرسيس، يعني تقريبا كاع لي غولاسيون اللي غنحطهم غادي ندير الديمونستراسيون ديالهم منين جاو. واخا كنتمنى ان الفيديو ما يجيش طويل، لحقاش غادي نشارك فيه ليكزرسيس مع الشرح ديال بريزم في نفس الوقت. نتمنى باش ما يجيش طويل الفيديو. المهم الا جا الفيديو طويل ما عندي ما ندير. عندنا هنا واحد البريزم، ياك؟ هنا غايون انسيدون، ياك؟ بعد البريزم شنو هو؟ دو ديوبتر ملاقيين في واحد النقطه سميوها اس، صافي؟ عندك ديوبتر من هاد الجهه هادي وديوبتر من هاد الجهه هادي، صافي؟ والبريزم كيكون من الزاج، يعني غالبا لانديس ديالو ان تيكون هو 1.5، صافي؟ وغالبا في لي زيكزيرسيس تيقول لك بان البريزم حاطينو دون لير، يعني هنا كيكون لانديس هو 1 وهنا كيكون عندك لانديس هو 1. مزيان؟ عندنا واحد لو غايون انسيدون غيسقط على الديوبتر الاول في لو بوين، في هذا لو بوين اي غندوز واحد لا نورمال هو اللي بالخدام، ياك؟ مزيان. هاد سميتو هاد لو غايون انسيدون جانا من الميليو موان ريفرانجون للميليو بلي ريفرانجون، لان من الهواء للزاج، ياك؟ اذا شنو يوقع ليه؟ يوقع ليه انكسار لهاد الجهه هادي، وعاوتاني هاد لو غايون ريفراكتون بوغ لو ديوبتر 1 غيولي عاوتاني غايون انسيدون على الديوبتر الثاني، وغيسقط على في هاد لو بوين هادي اي بريم، عاوتاني غيوقع ليه واحد الريفراكسيون بهذا الشكل هذا. مزيان. دونك خصنا نحدو لي زونغل. هاد لونغل هادي هنايا هادي هي لونغل دانسيدونس اي، ياك؟ واخا. وهنا هادي هي لونغل من هنا لهنا، هادي هي لونغل دو ريفراكسيون ار، ياك؟ ار. وهادي لونغل دانسيدونس على الديوبتر الثاني نسميها ار بريم. وهادي لونغل ديميرجونس يعني زاويه الانبثاق هي هادي اي بريم. مزيان؟ إذا عندنا اي وعندنا ار، ار بريم و اي بريم. وعندنا واحد لونغل مهمه عاوتاني هي هادي، هادي كتسمى لونغل ديال البريزم، زاويه المنشور، لونغل دو بريزم او لونغل دو سونفير اللي كان. المهم هاد لونغل هادي كتسمى لونغل دو بريزم ا، صافي؟ غنزيدو هاد المهم لا تحتاجوها ولا شي حاجه شي تمرين اخر. هاد ا هادي اللي كاينه هنا هي اللي كاينه، صافي؟ هاد لونغل ا اللي هنا هي، وهاد لونغل هنا هادي غنسميها، هاد لونغل هادي غنسميها بيتا. داكوغ؟ مزيان. دونك السؤال الاول مطلوب منا اننا نخرجوا لي غولاسيون ديال اش ديال البريز. كاينين 4 كيف ما قرينا في الباكالوري، كاينين 4. جوج الاولين ساهلين، كنا نخدموهم غير نخرجوهم غير من انطلاقا من تروازيام لوا دو سنيل ديكارت. الديوبتر الاول، ياك؟ بوغ الديوبتر الاول عندنا ان 0 فوا سينوس اي، ان 0 هو 1 فوا سينوس اي هي سينوس اي، ايكال ان لانديس ديال هذا، ان لانديس ديال البريزم لداخل فوا سينوس الزاويه اللي كاينه لداخل ار. الغولاسيون الثانيه عاوتاني غنديرها من هنا، 1 فوا سينوس اي بريم هي سينوس اي بريم ايكال ان فوا سينوس ار، ان فوا سينوس ار بريم. هادو لي دو غولاسيون الاولين ساهلين ماهي. دابا الغولاسيون الثالثه، الغولاسيون الثالثه مثلا ديال ا، صافي؟ نخرجوا ا. كيفاش غنخرج ا؟ اول حاجه غنخدم بتريونغل اي، ها، اي جي اي بريم. دونك دون لو تريونغل اي جي اي بريم، ياك؟ مجموع الزوايا ديال هاد 380، يعني بي بالراديان، يعني جمعنا ار زائد ار بريم زائد بيتا تعطينا بي. ار بلس ار بريم بلس بيتا ايكال بي، ياك؟ الا خلينا غير هاد لي دو زونغل ار بلس ار بريم، شنو تعطيك؟ ار بلس ار بريم
هاد بيتا ندير الطرف الاخر تولي عندنا بي موان بيتا، نخليو هادي جانب ياك. دابا غنخدم هاد الرباعي هذا اس اي جي اي بريم ياك. دونك اس اي جي اي بريم. دونك dans le quadrilatère SIJI', on a quoi? On a la somme des angles égales de pi، يعني 360 درجة. هذا اللونغ زائد هاد اللونغ زائد هاد اللونغ زائد 360 درجة ياك. يعني A هاد اللونغ هادي زائد هاد الزاوية قائمة اللي هي بي سير 2 ياك، زائد هاد بيتا هادي زائد هاد الزاوية قائمة هادي هي شحال؟ هي 2 بي. مجموع الزوايا هو 360. دونك بي سير 2 زائد بي سير 2 هي بي، غتولي عندنا ا بلس بي بلس بيتا ايكال 2 بي. الا دينا هاد بي للطرف الاخر باقي اتساع ياك. الا درنا بي ديالنا الطرف غتولي عندنا ا بلس بيتا ايكال 2 بي موان بي هي بي ياك. مزيان كتبان. دابا هذيك بيتا غنديها للطرف الاخر، غتولي عندنا ا ايكال بي موان بيتا. هذه الغولاسيون الثانيه. اذا شنو كتشوف هنا؟ عندك ار بلس ار بريم كتساوي بي موان بيتا، وعندك ا كتساوي بي موان بيتا ياك. دونك الا سمينا هذه واحد وهذه جوج غنقولوا دابخي 1 et 2 on a quoi? On a a كتبوها بزرق. On a a égale r plus r prime، لحقاش a و r plus r prime كيساويو نفس الحاجه، دونك غادي يكونوا متساويين مع بعضهم. دابا بقات لنا لا غولاسيون ديال لا ديفياسيون. شنو هو لا ديفياسيون؟ هو الانحراف. قريناها. الا جيتي تشوف بان هذا الغايون هذا كينحرف جوج ديال المرات صافي، كينحرف على الديوبتر الاول وكينحرف على الديوبتر الثاني ياك. نشوفوا الانحراف الاول ياك. الانحراف الاول هو هذا باين، هو انه هذا الغايون هذا كون كمل طريقه كان غيمشي بهذه الطريقه ياك، ولكن ما كملش، انحرف بهذه الزاويه هذه. دونك انحرف اذا كان كيبان لك انحرف بهذه الزاويه. دونك هذه الزاويه هذه هي لا ديفياسيون 1 ياك، الانحراف الاول. الانحراف الثاني عاوتاني هنا ان هذا مثلا هذا لو غايون كون كمل طريقه كان غيمشي هكا ياك، ولكن انحرف لينا بهذا الشكل نفس الطريقه. كان غادي هكا ولكن شنو وقع ليه؟ انحرف بهذه الزاويه. دونك هنا هذا لا ديفياسيون الثاني ياك. هاد الزاويه هذه اللي هنا وهاد الزاويه هذه اللي هنا زاويتان متقابلتان بالراس، يعني غيكونوا متساويين. يعني هاد الزاويه اللي غتكون هنا هي غتكون هنا دي 2. حيدوا هادي، حيدوا هاد الخط باش ما يبسطناش. مزيان. دونك عندنا دو ديفياسيون، عندنا الديفياسيون هذا وعندنا الديفياسيون ياك. اذا لا بغينا الانحراف ديال توتال، يعني الانحراف كامل، يعني الانحراف اللي غينحرف لنا اللغيون كامل دي، شنو غيكون؟ هو لا سون ديال هادي دو ديفياسيون، يعني الديفياسيون الاول زائد الديفياسيون الثاني ياك. شنو هو الديفياسيون الاول؟ الا جيتي تشوف الديفياسيون الاول شنو هو؟ هو هاد لونغل هادي صافي ناقص هاد لونغل هادي. شنو هي هاد لونغل هادي؟ هاد لونغل هادي هي اي. علاش؟ تبدا معايا. هاد لونغل هادي هي اي لحقاش زاويتان متقابلتان. دونك لونغل اللي غتكون عندك هنا اي هي لونغل اللي غتكون عندك هنا اي نفس صافي. دونك قلنا هادي اي نقص منها ار غادي طيح في دي ان. اذا لا ديفياسيون الاول هو اي موان ار صافي. دونك دي ان هو اي موان ار بلس ديفياسيون الثاني لا ميم شوز. ديفياسيون الثاني هو هاد الزاويه هادي. شنو هي هاد الزاويه هادي؟ هي هاد اي بريم. دونك هاد الزاويه اللي هنا هي هاد الزاويه هي اي بريم. دونك اي بريم غادي تنقص منها شنو؟ غادي تنقص منها ار بريم ياك. دونك اي بريم غادي تنقص منها ار بريم.
دونك اي بريم غادي تنقص منها ار. الديفياسيون الاول دي 1 هو اي موان ار، والديفياسيون الثاني هو اي بريم موان ار. دونك الا لاحظتي دابا نجمعوا هادو مع بعضهم، ياك نجمعوا هاد لي زي بوحدهم وهاد لي زاد بوحدهم، غتولي عندنا لا ديفياسيون دي شنو هو اي بلس اي بريم، ياك وغنجمعوا هادو بوحدهم، ياك. اذا عندك هنا موان ار بريم، الا فاكتوريزيتي بالموان غتبقى لك موان فاكتور ار بلس ار، ياك. هايداك. اذا لا ديفياسيون شنو غيكون؟ هو اي بلس اي بريم، وهاد ار بلس ار بريم راه هو اللي خرجناه قبيله هو ا. ار بلس ار بريم هو ا، دونك موان ار بلس ار بريم هو، وهذا هو لا ديفياسيون هو اي بلس اي بريم هو ا. السؤال الثاني، دابا حنا السؤال الثاني فيه ا و بي سي و دي حتى ل او. نبداو ا. قال لك ديتيرميني لا كونديسيون سور اي بريم pour que d est égal dn، يعني غنخدمو دابا او مينيموم، صافي او مينيموم. مزيان. اول حاجه شنو هي لا فارياسيون ديال ديفياسيون؟ دونك غادي تكون عندكم في الكور كيكون عندك هنا لا ديفياسيون وهنا لونغل دانسيدونس. لا ديفياسيون اون فونكسيون لونغل دانسيدونس، صافي. لو كور كيكون بهذا الشكل بحال بارابول، ياك. دونك ادنى قيمه هنايا هاد النقطه كتوافق اي ام، يعني اي مينيمال كتوافق دي مينيمال، ياك. وهاد النقطه هادي هنايا كتوافق لونغل ليميت اي ال، وهنا هادي كتوافق الا كانت هنا لونغل ليميت دونك الجهه الاخرى غادي تكون بي سير لو. هادشي تكون شفتوه في الكور كيبان. دونك هادي ما كتبانش، هادي اي ال، في الاخر كيبان صافي. هنا اي ال اي ام بي سير كوغ. مزيان. حنا عندنا لا ديفياسيون، اون لا ديفياسيون شنو هي؟ هي اي بلس اي بريم، هنا اي بريم موان ا، صافي. دونك الا بغينا نلقاو داك الكونديسيون اللي هضروا لنا عليه خاصني نحل واحد المعادله. علاش؟ لحقاش عندنا لو مينيموم هنايا عندنا اي ام، هنا دي ام، دونك ليكواسيون اللي غتحل هي ديريفي ديال لا ديفياسيون سور ديريفي ديال اش؟ ديال لونغل دانسيدونس ايكال زيرو، ياك. ايكال زيرو. مزيان. حنا دابا غنحسبوا ديريفي ديال دي، ياك، ونحسبوا الديريفي ديال اي ونقسموهم على بعضياتهم ونشوفوا الديريفي ديال اي بلاش. المهم غنديروا الديريفي ديال دي. دونك خليو هادي جاي، شنو هي دي؟ الديريفي ديال لا ديفياسيون هو الديريفي ديال اي بلس ديريفي ديال اي بريم. ا شنو هي ا؟ هي لونغل ديال اش؟ ديال البريزم. واخا انت مثلا تغير لو تراجي ديال هاد لو غايون، واش ا غيتغير؟ لا، لحقاش راه مصنوع هذا البريزم كيتصنع بلونغل ديالو، صافي. هاد البريزم كيتصنع بلونغل، يعني واخا تغير هاد لو غايون كيبقى دائما هذا فيكس، يعني كونستون. دونك الديريفي ديالو هو زيرو. دونك كتبقى لنا دي ديال لا ديفياسيون هي دي ديال لونغل دانسيدونس بلس دي ديال لونغل ايميرجونس او لا ايميرجون. دابا هادي غنقسموها على دي، صافي. دونك اش غادي تكافئ؟ هاد دي سور دي اي اش غادي تكافئ؟ غتكافئ بان دي اي سور او لا غادي تكافئ دي اي بلس دي اي بريم سور دي اي ايكال زيرو. اش غتكافئ عاوتاني؟ حيت قلنا هذا كيساوي زيرو، ياك. دونك هذا غيساوي زيرو. الا فرقتي عليهم المقام غتولي عندك دي اي سور دي اي هي 1 و بلس دي اي بريم سور دي اي ايكال زيرو، ياك. من بعد ما غتوحد المقام هنا، من بعد ما غتوحد المقام هنا وتجيب هنا، غادي تلقى بان دي اي كتساوي موان دي اي بريم، ياك. حرك شويه الستيل وجبد ورقه الوسخ، ما بانتلكش جبد ورقه الوسخ وديرها غادي توصل ليها.
باش ما نطولوش الفيديو صافي. دونك من هنا لهنا غادي توصل بان دي اي كتساوي موان دي اي بريم اطرو هادي ياك مزيان. نوتر كوتي وهو الا دابا درنا الديريفي ديال ا، الا دابا درنا الديريفي ديال ا دونك عندنا ا كيساوي ار بلس ار بريم، دونك دي ا كيساوي دي ار بلس دي ار بريم. اش قلنا حنا؟ قلنا بان ا كونستون يعني الديريفي ديالو هو زيرو ايكال دي ار بلس دي ار بريم ياك. عاوتاني هادي كتكافئ بان دي ار كتساوي موان دي ار بريم، هادي لا غولاسيون الثانيه. دونك غنقيدو هاد الجوج هادو عاد نكمل. كتب على هادشي حيت غنمحي. دابا انا من بعد ما لقيت هاد لي دو غولاسيون غادي تسول راسك وتقول هادو فاش غيفيدوني. لاتي غيفيدوني من بعد. دابا غنمشي لهاد لي دو غولاسيون، كنخلي هادو جانبا ونمشي لهاد لي دو غولاسيون هادي وهادي. شنو غندير ليهم؟ ندير لهم ديريفي، ندير ديريفي ديال هذا وندير ديريفي ديال هذا. اذا سينوس اي شنو هي الديريفي ديالها؟ هي كوسينوس اي فوا دي اي ياك ايكال ان سينوس ار. شنو هي الديريفي ديالها؟ هي ان كوسينوس ار دي ار. سالينا من الغولاسيون الاولى هادي غنسميها واحد ياك. عاوتاني الغولاسيون الثانيه حتى غندير لها الديريفي. شنو هي الديريفي ديال سينوس اي؟ هي كوسينوس شنو هي الديريفي ديال سينوس اي بريم؟ هي كوسينوس اي بريم فوا دي اي بريم ايكال شنو هو الديريفي ديال ان سينوس ار بريم؟ هو ان كوسينوس ار بريم فوا دي ار بريم. وهاد لا غولاسيون هادي غنسميها 2 ياك. راه الديريفي كلشي كيعرف ليه، ما يمكنش ما تعرفش الديريفي. حتى لا ما عرفتيش الديريفي شي مشكل. واخا القاعده اللي خدمنا بها هنا سينوس او ولا سينوس اف ولا هذا المهم سينوس اي الديريفي ديالها شنو هي؟ هي او بريم يعني الديريفي ديال او فوا الديريفي ديال سينوس. شنو هو الديريفي ديال سينوس؟ هو الكوسينوس صافي. او باش كتعرف الديريفي ديال هاد لي فونكسيون سينوس كوسينوس هذا بديك الحلقه هنا سينوس هنا كوسينوس هنا موان سينوس هنا موان كوسينوس. فهاد لو سونس ديريفي فهاد لو سونس عندنا عندنا سميتو البريميتيف. دونك من هنا لهنا هذا سينوس ديريفي ديالو هو الكوسينوس، كوسينوس ديريفي ديالو وهكذا. دونك باش ما نطولوش نكمل. قلنا غنديرو واحد على جوج صافي. غنقسمو هاد ليغاليتي الاولى على ليغاليتي الثانيه 1 سور 2. اذا ملي غدير 1 سور 2 يعني غنقسمو هذا على هذا. دونك كوسينوس اي سور كوسينوس اي بريم ياك دي اي سور دي اي بريم ياك ايكال ان سور ان هي واحد كوسينوس ار سور كوسينوس ار بريم و دي ار سور دي ار ياك مزيان. دابا غيجي الدور ديال هادو. حنا قلنا بان دي اي كتساوي موان دي اي بريم. هذيك دي اي بريم لا هبطتيها لتحت غتولي عندك دي اي سور دي اي بريم اش كتساوي؟ كتساوي موان زان. عندك سمعتيني دي ار كتساوي موان دي ار بريم. عاوتاني دي ار بريم لا هبطتيها لتحت غتولي عندك دي ار سور دي ار بريم شنو هي؟ هي موان زان. اذا الا عوضتي دي اي سور دي اي بريم موان زان و دي ار سور دي ار بريم موان زان غتمشي هذا مع هذا موان زان مع موان زان ياك. اشنو غيبقى لك؟ غيبقى لك كوسينوس اي سور كوسينوس اي بريم ياك. كوسينوس اي سور كوسينوس اي بريم كتساوي قلنا هادو غيمشيو مع بعضيات تبقى لنا كوسينوس ار سور كوسينوس ار بريم ياك. مزيان نصغر شويه باش قادني هذاك الشيء اللي كان هنا راه صغرتو دابا صافي ما درت والو. دونك قلنا كوسينوس اي سور كوسينوس اي بريم كوسينوس ار كتساوي كوسينوس ار سور كوسينوس ار بريم هنا ايكال وهادو غيمشي. دابا اش غندير؟ عندك هنا كوسينوس اي غنهبط عندها كوسينوس ار ياك ايكال هنا الكوسينوس ار بريم غتبقى بلاصتها ياك كوسينوس ار بريم غتبقى بلاصتها وغادي نطلع عندها كوسينوس اي بريم صافي. مزيان يعني اللي فيهم البريم ديرهم لهاد الجهه واللي ما فيهمش الجهه الاخرى بحال كترتب وصافي. دابا اش غدير؟ غنديرو هاد الطرف او كاري دونك حتى هذا غنديروه او كاري ياك. يعني هاد الطرف غنديرو ليه او كاري وهنا او كاري غتولي عندنا كوسينوس او كاري اي سور كوسينوس
اش هذا. المهم هذاك او كاري غنديروه هنا نيت دونك هنا غنديرو هذا الكسر او كاري، يعني هذا او كاري وهذا او كاري، وهنا هذا الكسر او كاري، يعني هذا او كاري وهذا او كاري، ياك مزيان. هادشي في كتاب الكتابه خصني المساحه مزيان. دابا كوسينوس او كاري اي شنو هي؟ حنا كنعرفوا بان كوسينوس او كاري اكس بلس سينوس او كاري اكس هي شنو؟ هي واحد. دونك كوسينوس او كاري اكس شنو هي؟ هي واحد ناقص سينوس او كاري اكس، ياك؟ اجي غنطبقوا هنا عاوتاني. كوسينوس او كاري اي شنو هي؟ هي 1 موان سينوس او كاري اي، باش نعاودو نرجعو من الكوسينوس للسينوس، ياك؟ دونك غتولي عندنا 1 موان سينوس او كاري اي سيغ عاوتاني كوسينوس او كاري ار هي 1 موان سينوس او كاري ار. هذا مزيان. ايغال كوسينوس او كاري اي بريم هي 1 موان سينوس او كاري اي بريم، ياك؟ وكوسينوس او كاري ار بريم هي 1 موان كوسينوس او كاري ار بريم. هي 1 موان سينوس او كاري ار بريم. مزيان. دابا اش غندير؟ حنا كنعرفوا بان سينوس ار مثلا من هاد لا غولاسيون، ان فوا سينوس ار اش كتساوي؟ كتساوي سينوس اي، راه هي هادي غير نقلبوها وصافي. الا درنا هنا او كاري، درنا هاد الطرف او كاري، هنا تولي عندنا ان او كاري فوا سينوس او كاري ار، وهاد الطرف تا هو غنديرو ليه او كاري ايكال سينوس او كاري اي، ياك؟ دونك انا باغي نجبد من هنا سينوس او كاري ار، هادي هي شنو؟ هي سينوس او كاري اي سور ان كاري، ياك؟ دونك هادي غنمشي نعوض هنا، وغتولي عندك 1 موان سينوس او كاري اي سور 1 موان سينوس او كاري اي سور ان كاري. عاوتاني 1 موان سينوس او كاري اي بريم سور 1 موان سينوس او كاري ار بريم، لا ميم شوز. سينوس او كاري ار بريم غنجبدها من هنا، هي شنو؟ هي سينوس او كاري اي بريم سور ان كاري، غتجبدها من هاد لا غولاسيون. اذا سينوس او كاري ار بريم شنو هي؟ قلنا هي سينوس او كاري اي بريم سور ان كاري. دابا اش غندير؟ دابا غادي توحد المقام هنا، ياك؟ دونك 1 موان سينوس او كاري اي سور ان كاري، لان هذا شنو هو 1 فوا ان كاري هي ان كاري موان سينوس او كاري اي سور ان كاري، ياك؟ توحيد المقام هذا غنمشي نحطوه يا. دونك هذا اللي كان هنا غنعوضو بهذا، غيولي عندنا ان كاري موان سينوس او كاري اي سور ان كاري، ياك؟ لا ميم شوز عاوتاني هنا 1 موان سينوس او كاري اي بريم شنو هي؟ هي سور ان كاري هي ان كاري موان سينوس او كاري اي بريم سور ان كاري. اذا هذا اللي كان هنا غنعوضو بهذا، غتولي عندنا هنا ان كاري موان سينوس او كاري اي بريم سور ان كاري. مزيان. اش غندير دابا؟ غنختزل هاد ان كاري هاد ان كاري لانه كاين في لي دو كوتي، غيبقى عندك هذا على هذا كيساوي هذا على هذا، ياك؟ وغتبقى لك 1 موان سينوس او كاري اي سور ان كاري موان سينوس او كاري اي، ياك؟ هذا على هذا ايكال 1 موان سينوس او كاري اي بريم على هذا عاوتاني ان كاري موان سينوس او كاري اي بريم. هاكاك. دابا وصلنا للبيت القاصد، صافي ملي كتوصل هنا صافي جاوبتي على السؤال. دونك بما ان هاد الشيء هذا كيساوي هاد الشيء هذا، دونك راه سينوس اي كتساوي سينوس اي بريم، وإلا كانت سينوس اي كتساوي سينوس اي بريم دونك اي راه كتساوي اي بريم. كاين اللي غيضرو راسو عاوتاني يقول لك علاش الا كانت هذه كتساوي هذه دونك راه سينوس اي كتساوي سينوس اي بريم.
لانه هذه راه كلها شنو كيتغير فيها هي سينوس او كاري، وهذه كلها شنو تغير فيها من هنا لهنا. عوض هنا اي كاينه اي بري، هنا عوض اي هذا اي بري. خلاصه القول هذا هو الاختلاف اللي كاين ما بين هذا الطرف وهذا الطرف. صافي، يعني انه بما ان هذا الطرف كيختلف فيه غير كاين اللي ما غيفهمش ليا بهذا الشرح هذا. شوف، اللغه ديال الفيزيك هو الماط، غنشرح هذه القضيه بالماط. قلنا علاش الا كانت هذه كتساوي هذه، اذا راه سينوس اي كتساوي بالاحرى سينوس او كاري اي كتساوي سينوس او كاري اي بري، ولا كانت سينوس او كاري اي كتساوي سينوس او كاري بريم، دونك اي كتساوي اي بري. علاش؟ الا جينا مثلا وهذا التعبير هذا ولا هذا سميناه اف، واحد الفونكسيون اف دو اكس. الفاريابل اكس هو هذا السينوس هذا، سينوس او كاري اي. صافي، دونك هنا 1 موان اكس سور ان كاري موان سينوس او كاري اي، هنا نسميها اكس ياك، حيث انه اكس هي سينوس او كاري اما اي ولا اي بري، بلا ما كتبها من بعد نشوفو. المهم حنا خدينا هاد الفونكسيون هادي، مثلا خدينا هاد الفونكسيون اف دو اكس كتساوي 1 موان اكس سور ان او كاري موان اكس، ان او كاري موان اكس. مزيان، هاد الفونكسيون هادي الا درتي لها ديريفي اف بريم دو اكس، اف بريم دو اكس ديريفي دابا عاوتاني كلشي كيعرف ديريفي. دونك ديريفي ديال اف سور جي هي اف بريم فوا جي موان اف فوا جي بريم سور جي او كاري ياك، كلشي كيعرف هاد الديريفي. الديريفي ديال 1 موان اكس شنو هو؟ هو موان 1 فوا جي اللي هو هاد الفونكسيون اللي تحت اللي هو ان كاري موان اكس ياك، موان 1 موان اكس فوا ديريفي ديال، دونك ديريفي ديال هادشي اللي تحت اللي هو ان او كاري موان اكس. ان هو لانديس كونستون، دونك الديريفي ديالو هو زيرو. الديريفي ديال موان اكس هو موان 1، دونك موان 1 مع موان 1 هي بلوس، موان 1 مع هاد الموان اللي كان هنا هي بلوس ياك، فوا اف اللي هو 1 موان اكس سور جي او كاري اللي هو ان او كاري موان اكس او كاري. اف بريم اكس شنو هي؟ تولي عندك هنا الا دخلتي الموان تولي عندك موان ان كاري بلس اكس بلس 1 موان اكس سور ان كاري موان اكس او كاري. اف بريم دو اكس هنا اكس غتمشي مع موان اكس وتبقى لك 1 موان ان كاري سور ان كاري موان اكس او كاري. دونك هذه هي اف بريم دو اكس. دونك الديريفي ديال هادشي هذا هو، اذا لتحت المقام كيفاش داير؟ بوزيتيف. علاش؟ لحقاش او كاري ياك، الفوق 1 موان ان كاري. كيفاش داير؟ لانديس ديال بريزم مناش مصاوب من الزجاج، يعني غيكون 1.5 1.6، يعني هادشي اللي غيكون، يعني غيكون اكبر من قطعا من واحد، يعني ان غيكون اكبر قطعا من واحد، يعني ان كاري غيكون اكبر قطعا من واحد، يعني موان ان كاري غيكون اصغر من واحد. الا زدتي واحد غتولي عندك موان ان او كاري اصغر من زيرو. صافي، دونك 1 موان ان كاري اصغر من زيرو. دونك النيميراتور نيجاتيف et dénumérateur positif, donc cette fraction est négative. Donc il a كان هاد البريميتيف نيجاتيف. شنو معنية هادشي؟ معنية ان هاد الفونكسيون هادي كيفاش دايره؟ مونوطون ديكرواسون، اف مونوطون ديكرواسون. اذا الا كانت عندنا واحد الفونكسيون مونوطون ديكرواسون، يعني الوغ كاينه واحد الخاصيه، الا كانت اف مونوطون ديكرواسون دونك غادي تكون انجيكتيف. الوغ اف اي انجيكتيف، لا انجيكتيف غتكون قريتو انجيكتيف والبيجيكتيف. دونك الا كانت عندنا فونكسيون مونوطون ديكرواسون الوغ اف اي انجيكتيف. الا كانت انجيكتيف يعني كتميز بهاد الخاصيه. شنو هي الخاصيه؟ سي اف دو ا كتساوي اف دو بي، دونك ا ايكال بي. هذه هي انجيكتيف. الا كانت عندنا اف دو ا كتساوي اف دو بي دونك ا كتساوي بي. وحنا بينا بان انجيكتيف. علاش؟ لانها فونكسيون مونوطون ديكرواسون. خاصيه دي ريغل ديال الماط ياك. مزيان، حنا شنو عندنا تما؟ عندنا 1 موان سينوس او كاري اي سور ان كاري موان سينوس او كاري اي كتساوي 1 موان سينوس او كاري اي بريم سور ان كاري موان سينوس او كاري اي ياك. هادي شنو هي؟ هادي هي اف دو سينوس او كاري اي. وهادي شنو هي؟ هادي هي اف دو سينوس او كاري
اي بريم. اذا عندنا اف دو ا ماتنون ا هو سينوس او كاري اي كتساوي اف دو بي، بي هو سينوس او كاري اي بريم. الا كانت اف دو ا كتساوي اف دو بي دونك ا كتساوي بي. دونك سينوس او كاري اي كتساوي سينوس او كاري اي بريم. اي بريم ياك؟ ولا كان سينوس او كاري اي كتساوي سينوس او كاري بريم يعني سينوس اي كتساوي سينوس اي بريم. ولا كان سينوس اي كتساوي سينوس اي بريم يعني اي كتساوي اي بريم. ها علاش صافي. ها علاش الا كانت هادي كتساوي هادي دونك اي كتساوي اي بريم. وهذا هو الكونديسيون اللي علاش كنقلب. شي كيسخ صراحه. مادام قال لك الماط هو لغه الفيزياء ما كتبوش. دابا غنشوفوا السي لا دي لا يا ربي بي اون ديدوير اونسويت لا كونديسيون سور ار اي ار من قال لك اون ديدوير يعني غادي تستنتج. ما عرفتش دير التمارين هذه كلها غادي تستنتج au minimum de déviation. On a quoi? On a هادو غنخدم بهادو صافي. au minimum يعني هاد اي غيولي مينيموم وهذا ار غيولي مينيموم و اي بريم غيولي مينيموم و ار بريم حتى هو غيولي مينيموم. اذا غيولي عندنا سينوس اي سينوس اي ام ايتيغال ان سينوس ار ام ياك؟ وسينوس اي بريم ام كتساوي ان سينوس ار ام ياك؟ وحنا الكونديسيون اللي عندنا هو ان اي اون اي ايتيغال اي بريم ايغال اي ام يعني ان لا فالور مينيمال ديال هاد الجوج راه متساويين صافي. هادو راه متساويين دونك حتى لا فالور مينيموم ديالهم غادي تكون كتساوي. يعني راه هنا راه اي كتساوي اي بريم كتساوي اي ام راه عندكم حتى في الكور ياك؟ يعني بمعنى انه عندهم لا ميم فالور مينيمال ياك؟ هكذاك. ولا يعني ان سينوس اي ام هي سينوس اي بريم ام ياك؟ يعني سينوس اي مين هي سينوس اي بريم مين. الا كانوا هادو مساويين حتى هادو غيكونوا مساويين صافي. دونك ان سينوس ار ام كيساوي ان سينوس ار بريم هنا ار بريم ام ياك؟ وإلا كانت عاوتاني هنا هادي كتمشي ان مع ان وغتبقى لك سينوس ار ام كتساوي سينوس ار بريم يعني ان ار ام كتساوي ار بريم ام ياك؟ يعني من هادشي هذا غنستنتج بان ار كتساوي ار بريم حتى هي كتساوي ار ام. كونديسيون تاعي دونك عندنا دو كونديسيون I égale I prime est égal IM, ou R est égal R prime est égal R1. Donc, eh ben, c'est on déduire la valeur de I en fonction de A et DM, et on fait la valeur des indices de prise. وقال لنا كتستنتج I بدلالة A I DM ياك؟ ومن بعد تستنتج القيمة ديال N ياك؟ la valeur ديال l'indice ديال prise. واخا باش غنبداو غنبداو بأ او مينيموم. بيان سور حنا هادشي كله خدامين في المينيموم مينيمال كلشي مينيمال. او مينيموم دو ديفياسيون قلنا ا ايغال ا شنو هي ار بلس ار بريم. او مينيموم هي ار ام بلس ار بريم ام. غتقول لي اش ما درتيش هنا ا ام ما كاين في لا مينيموم لا والو بارابور كوا بارابور لو تراجيكتوار ديال لو رايون صافي. اما يمكننا نشوفوا نصغروها ولا نكبروها الصنع ديال البريزم. ملي كنكونوا كنصنعوا البريزم يعني بدئيا في المصنع البريزم كنا حنا نحدوا ليه الزاويه. اما ملي كنكونوا كنخدموا ليكزيرسيس هنا يعني التراجيكتوار ديال لي غايون هذا راه فيكس يعني ما في لا مينيموم لا ماكسيموم. دونك هنا ا ايتيغال ار ان بلس ار بريم ان. وشنو قلنا حنا؟ قلنا بان ار و ار بريم عندهم لا ميم فالور مينيمال ياك؟ يعني ان ار و ار ام و ار بريم ام بحال مساويين يعني هي 2 ار ام وسدات مدام ياك؟ ومن هنا تجبد بانه ار ام شنو هو ا سير 2 وحده. دابا اش غنديرو؟ غنمشيو نشوفو لا ديفياسيون او مينيموم عاوتاني دي ام شنو هو اي ام ياك؟ بلس اي بريم ام موان ا. ماشي دير ا ام انا كنعاود اكد صافي. حيت دابا حنا كنخدموا لي فارياسيون اون فونكسيون تراجيكتوار ديال هاد لوغاي. على هادو مساويين
و اي بريم ام بحال بحال. لا لحقاش لونغل دانسيدونس اي لونغل ديميرجون عندهم لا ميم فالور مينيمال، يعني هادو غيكونوا متساويين. دونك عرفتي اش غتساوي لنا؟ غتساوي لنا 2 اي ام موا ياك، ومن هنا تجبد اي ام لقيتي سال تحت باقي. دونك غنجبد اي ام من هنا، عندنا دي ام كتساوي 2 اي ام موا ا، دونك اي ام غادي تكون هي دي ام بلس ا سور 2 ياك. احنا لقينا دابا اي ام، هادي راه سور 2 الا ما كانتش كتبان، ما سور 2 مزيان. لقينا ار ام لقينا اي ام، هما هادشي اللي قال لك لقى لنا اي اون فونكسيون ا اي دي. مزيان. من بعد قال لك نلقاو ان، مطلوب منا اننا نلقاو ان ديال البريزم. كنعرفوا بانه سينوس اي كتساوي ان سينوس ار ياك، يعني او مينيموم عاوتاني غتولي عندنا ان فوا سينوس ار ام كتساوي سينوس اي ام ياك. انا باغي ان، دونك شنو هي ان؟ هي سينوس اي ام سور سينوس ار ام. شنو هي سينوس اي ام؟ نديرو هنا سينوس اي ام. شنو هي اي ام؟ هاي دونك اي ام هي دي ام بلس ا سور 2، دونك هي سينوس دي ام بلس ا سور 2 سور سينوس ار ام. شنو هي ار ام؟ هي ا سور 2. دي قال لك كالكولي لا فالور دو لونغل كريتيك دانسيدونس او اي بريم. كيقول لك او اي بريم يعني لا ديوبتر الثاني. بوغ الديوبتر الاول كيفصل ما بين واحد الميليو موان ريفراجو الميليو البلو ريفراجو ياك، يعني هنا غيوقع الريفراكسيون. في الديوبتر الثاني يقدر يطرا الريفراكسيون، يقدر يطرا لنا الريفليكسيون. دونك كاينين دي كونديسيون باش يوقع لنا اما ريفليكسيون اما الريفراكسيون. المهم حنا غنشوفوا في هذا الديوبتر الاول باش نعرفوا هذا الشيء هذا غنستعملوا هاد لا غولاسيون الخاصه بالديوبتر الثاني، هي هذه ديال الديوبتر الاول وهذه ديال الديوبتر الثاني. علاش نعرف الديوبتر الثاني؟ لحقاش قال لك اي بريم، اي بريم كاينه في الديوبتر الثاني. مزيان. واخا سينوس اي اون سينوس اي بريم ايكال ان سينوس ار بريم ياك. سينوس اي بريم تساوي ان سينوس ار بريم. شنو هي لونغل كريتيك بالعربيه؟ الزاويه الحرجه ياك. شنو هي نقولوا شي حاجه حرجه؟ نظام حرج، شي حاجه حرجه. شنو هي شي حاجه؟ سيستيم كريتيك او لا لونغل كريتيك، يعني كتجي في اللاكس ما بين كذا وكذا بصفه عامه. يعني مثلا ملي تنقول دابا لونغل كريتيك غتجي في اللاكس ما بين الريفليكسيون والريفراكسيون، يعني الا زدتي شويه على ديك لونغل غادي طيح فاش في الريفليكسيون ياك، نقصتي شويه غيوقع لك الريفراكسيون، يعني كتجي ما بين هذا وهذا. مزيان. يعني اما الا زدتي شويه ولا نقصتي تقدر اما دوز الريفليكسيون ولا الريفراكسيون ياك. مزيان. اذا هاد لونغل كريتيك هادي سماوها غادي نسميوها حنا ار بريم سي. دونك هادي غادي تولي كريتيك حرجه. اذا باش تكون هادي كريتيك خاص هاد لونغل هادي تكون هي بي سير 2. علاش؟ حيت قلت لك انا خاص داك لو غايون ايميرجون يجي ما بين الريفليكسيون والريفراكسيون. يعني شنو هو هاد البوزيسيون هذا اللي غيكون فيه ما بين ريفليكسيون وريفراكسيون؟ هو ان هذا خصو يكون غادي مع الديوبتر. فين هو داك؟ خصو يكون غادي مع الديوبتر هكا. الا طلع شويه فوق الديوبتر، شنو غيولي عندنا؟ غيولي عندنا ريفراكسيون. هبط شويه تحت الديوبتر غيولي عندنا ريفليكس، لانه غيبقى في لا ميم ميليو. مزيان. سينوس اي بريم كتساوي ان سينوس ار بريم ياك. اذا قلنا باش اي بريم تكون ماتنون ار، دونك باش هاد ار بريم يولي كريتيك يعني ار بريم سي. مزيان. يعني باش هاد ار بريم يولي كريتيك خاص اي بريم تولي عنده هاد لونغل هادي، وهاد لونغل هادي كيفاش داير؟ زاويه قائمه بي سير 2، يعني ان سينوس اي بريم غتولي هي سينوس بي سير 2، وسينوس بي سير 2 شنو هي؟ هي واحد ياك. اذا مشاش غيكافئ بان سينوس ار بريم سي ايكال ان. غنهبطو هنا تولي عندنا ان سور ان.
شنو هو ان؟ هو الانديس ديال البريزم. دونك ار بريم سي هو ارك سينوس ديال 1 سور ان، ياك؟ يعني ارك سينوس ديال 1 سور ان يعني 1 سور 1.5. هذا هو الانديس ديال، حيت قال لك من الفار في لي دوني، قال لك بانه من الفار يعني 1.5. يعني واحد لا واحد اللي غتحسبها، لا تيحسبها غتخرج لك معنا سيدي هي 41.8 دوغري بطبيعة الحال. يعني رد بالك الكالكوليتريس خصها تكون بالدوغري ماشي بالراديان. الا كانت بالراديان بطبيعة الحال تعطيك فالور وحده اخرى ماشي بحال هادي. مزيان، حنا لقينا لونغل كريتي. دابا سيدي في السؤال الاخر كاع شنو مطلوب منك؟ قال لك اسيدي تستنتج بانه تستنتج لا فالور ديال ا ماكسيما. يعني بغينا نعرفوا شنو هي اقصى قيمه نقدروا نعطيوها ل ا. بيان سور منين باش نبغيو نصنعوا داك البريزم غنصنعوه بواحد الزاويه قصويه بواحد الكونديسيون. شنو هو انه ما يكون عندي حتى شي غايون ايميرج. هادشي اللي قال لكم، ها لكن نيا با يوغا اوكون غايون ايميرج. هذا الشيء بحيث انه ما يكونش عندنا شي شعاع منبثق. صافي، يعني بغينا نصنعوا واحد البريزم الزاويه ديالو تكون قصويه بحيث انه ما يكونش عندنا غايون ايميرج. شنو هي لا فالور ديال هاد الزاويه هادي اللي هي غادي تكون قصويه ان ا ماكسيمال؟ بعدا خصنا نتفكروا لي كونديسيون ديال ليميرجونس. شفنا غتكون شفتوا بطبيعه الحال في الكور لي كونديسيون هو انه ا خص يكون صغار من 2 ار سي. نعرفوها منين جات، قلنا حنا غنشرحوا غادي نديروا نشرحوا ونديروا ليكزيرسيس في نفس الوقت. حنا قلنا بان لونغل كريتيك ار بريم سي راها التعبير ديالها شنو هو ولا نديروا ار سي ولا نديروا ار سي ماشي مهم. دونك ار بريم سي شحال لقيناها هي ارك سينوس ديالها ديال 1 سور ان، ياك؟ دابا الا بغيت نلقى ار سي لونغل كريتيك و بوين اي. صافي، لونغل كريتيك و بوين اي يعني في الديوبتر الاول نفس الشرح اللي درتو هنا هو اللي هنا. صافي، يعني شحال هي الزاويه اقصى زاويه خصها تكون عندنا هنايا باش ان هذا يكون عندنا بي سي. صافي، يعني غنخدموا بهاد لا غولاسيون ديال الديوبتر الاول. عندنا سينوس اي كتساوي ان سينوس ار. قلنا هذا بغينا يولي كريتيك، ان سينوس هذا يولي كريتيك يولي ار سي. باش هذا يكون ار سي لا ميم شوز خص هذا عاوتاني يكون يجي ما بين الريفليكسيون والريفراكسيون، يكون غادي مع الديوبتر. الا طلع شويه هنا غيولي ريفليكسيون، هبط شويه غيولي ريفراكسيون. صافي، يعني خصو يمشي مع الديوبتر نيشان. يعني وهاد الزاويه هادي، هاد الزاويه اللي غتولي عندنا دابا هنايا شنو هي؟ بي سير 2. اذا سينوس بي سير 2 هي 1. وغتولي عندك هنا سينوس ار سي شنو هي 1 سور ان. يعني ار سي شنو هي ارك، هي ارك سينوس ديال 1 سور ان. دونك الا لاحظتي بان ار سي راه هي ار بريم سي بحال تساوي. اذا كيف ما قلنا على الديوبتر الاول باش ما يطراش لنا الريفليكسيون، يعني باش ان هذا ما يطلعش هنايا ما يطلعش فوق الديوبتر، خاص هاد ار هذا ما يفوتش ار كريتيك. يعني هنا خاص هذاك ار ما خصوش يفوت ار كريتيك، يعني ديما خصو يكون صغر من ار سي، ياك؟ وعاوتاني هنا عاوتاني باش في الديوبتر الثاني باش عاوتاني هذا ما يهبطش تحت الديوبتر، يعني ما يوقعش له ريفليكسيون، خاص هاد ار بريم ما يفوت لناش ار بريم كريتيك. يعني لا ميم شوز عاوتاني هنا ار بريم خصو يكون دائما صغر من ار بريم سي. هاكداك. الا جمعنا هاد الجوج هادو، ياك؟ الا جمعنا ار مع ار بريم، ار بلس ار بريم غتبقى دائما صغر من ار سي بلس ار بريم سي، ياك؟ الا جمعنا هذا مع هذا وهذا مع هذا دائما الترتيب غيبقى هو ار بلس ار بريم. حنا هذا هو الهدف، علاش بغينا نجمعو باش نحصلوا على ار بلس ار بريم هي ا، ياك؟ دونك ا كيفاش خصها تكون؟ خصها تكون صغر من ار سي بلس ار بريم سي.
و ار سي و ار بريم سي متساويين كيف ما كتشوف بحال بحال. دونك غادي تولي عندنا هي 2 ار سي. اذا ا خصها تكون اصغر قطعا من 2 ار سي. اذا الا كانت عندنا ا دابا بغيتي دير داك النفي عباره قريتو المنطق تا هو مع اناء على السانكيام. النفي ديال اصغر قطعا شنو هو النفي ديال؟ هو اكبر او يساوي. هو قال لك لا فالور ماكسيمال، يعني الا خدينا او يساوي، الا خدينا يساوي، الا خدينا ا كتساوي 2 ار سي، ف بيان سور ما يبقاش لنا ريفراكسيون، يعني ما غيكونش عندنا غايون ايميرجون، غيبقى لنا ريفليكسيون في الديوبتر الثاني صافي، اولا في الديوبتر الاول. المهم ما غيكونش عندنا غايون ايميرجون صافي، لحقاش غادي ننفيو هاد الكونديسيون هذا صافي. دونك خاص ا يكون كيساوي 2 ار سي باش ما يكونش عندنا لو غايون ايميرجون، يعني ما يكونش عندنا ريفراكسيون. داكوغ. دونك 2 ار سي دونك انت ريديجي، انا دابا كنشرح لك وانت ملي تكون تجاوب في امتحان ولا تعطيك شي حاجه ريديجي غتكتب شي قلت له انا تكتبو انت. دونك 2 ار سي شنو هي؟ ار سي حسبناها هي 41.8. دونك الى 41.8 ضربتيها في جوج عطاتك هي 83.6 دوغري صافي. وهذه هي ام ماكسيمم صافي، هذه هي ام ماكسيمم، يعني هذه اقصى قيمه نقدروا نعطيوها لواحد الموشور باش انه ما يخرج لناش واحد لو غايون، يعني ديك لي غايون اللي غيدخل ليه غادي ينعاود ينعكس، يعني بحال غادي تقول بان هذا البريزم غيلعب لنا الدور ديال الميغوار وصافي، يعني حتى يوقع فيه ريفليكسيون. دونك هادشي اللي كاين، نتمنى انكم تكونوا فهمتوا مزيان. كنظن بان هذا هو اخر فيديو في لوبتيك. دونك استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.